عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى. المرة هذه بديت بالباج انستغرام متاعنا اللي هي جينيرالمون تحكي على جوكس، معناها على البروغرامينغ والكل فهمني. دونك هذا جوست كانت نجم معناها كان تحب الجو متاع الانفورماتيك وتحب تدخل في الجو متاع الانفورماتيك، دونك مرحبا بك في الباج متاعنا على انستغرام. دونك كالعادة هذه الباج هذه الشين يوتيوب متاعنا. ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب، وما تنساش تاكتيفي البوتون دو نوتيفيكاسيون. دونك معناها السيونس هذه ولا الفيديو هذا حبيت معناها نركز ياسر على الالغوريتم. معناها هذا الالغوريتم هو الباز نتاع الدنيا الكل، فهمني كيفاش كيما تشوفوا هذا كل حكينا عليه قبل، معناها لي باز نتاع كيفاش لوتيليزاتور يلفا معناها entrer des données pour l'ordinateur et l'ordinateur qui va traiter ces informations, les archiver et puis il donne un résultat avec كله يصير في fraction seconde. معناها selon بطبيعة الفونكسيون ولا الخدمة اللي نخدمو فيها. هذا هنا ذا كله في الكتاب لا اس دي اللي حطيته لكم في الكلاس روم. بعد نوريكم كيفاش ندخل الكلاس روم باش نتحصل على الكتاب هذا. اللي يحب يفوتنا معناها ولا يريفز وحده ما فما حتى مشكل، الكتاب هذا يسرى ديسپونيبل في الكلاس روم اللي هي في الديسكريبسيون. معناها اهبط الديسكريبسيون موجوده الكلاس روم، موجوده المود باس نتاعو، تنجم تدخل معناها تشوف لي دوكيومون اللي موجودين للخدمه هذايا. بون هذا جينيرالمون لي نوسيون لي باز نتاع الالغوريتم، لي باز تاع الانفورماتيك في الحقيقه اللي هي كيما تشوفوا لهنا كتاب طايره ياسر. هنا مانيش ندخل للديتاي خاطر هنا كيما فسرت حكيت عليهم قبل شنو الفرق بين الكونستانت لي تيب معناها لي فاريابل التيب نتاعو كيفاش نعمل ديكلاراسيون هنا نتاع لي فاريابل. هنا لي زونتي لي تيب زونتي، وهنا معناها لي فونكسيون بريديفيني نتاع الماتيماتيك كيما لاديسيون لي زوبيراسيون ماتيماتيك معناها لاديسيون سوستراكسيون مولتيبليكاسيون ديفيزيون الى اخره. دونك هذه كل تنجم تعمل عليه طلع وحدك واللي هو حاجات سامبل معناها جوست تقمر. مثلا عندك هنا في مولتيبليكاسيون ماهيش فوا هنا نجمه معناها، وعندك لهنا سامحوني ليغال ديفيرون كيفاش تكون ديفيرون معناها سي با supérieur égal inférieur égal inférieur strictement inférieur strictement supérieur. هذه الكل معناها دي فونكسيون ماتيماتيك دي زوبيراسيون ماتيماتيك. هذه دي فونكسيون لوجيك. لجماعة الانفورماتيك نورمالمون يفهموني بالكدا توا، وكلكم نورمالمون قارين معناها كسوا دوزيام انفورماتيك ولا دوزيام سيونس. عندكم فكرة معناها شنيا هو لي معناها لي تيب لوجيك سميهم ولا لي تيب بوليان. هذايا كي تدخلوا لافورماتيك لي فونكسيون بوليان. دونك يعني جوست معناها فكرة صغيرة على الخدمة كلها كيفاش تصير بالفري فو. كي تبدا عن الفري فو هي زيرو معناها فري سي زيرو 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 ان ان زيرو ان ان. هنا معناها كي باش نخدمو فونكسيون نون نخدمو فونكسيون اي نخدمو فونكسيون او. هذا جينيرالمون معناها الكتاب على شنو يحكي باش نتعدى دونك هذا الكل ومرحلة معناها ماهيش تري معناها هي لي انتريسونت خاطر سي لا باز ماهيش توا باش نخدمو عليها اكثر حاجة. باش نخدمو نرجعو معناها لا ديكلاراسيون دي فاريابل والخدمة اصلا معناها في وسط الالغوريتم اي سورتو لو سانتاكس دو الالغوريتم. دونك يعني عندنا دي زيكزرسيس وعندنا دي كوريجي معناها باش نعطيكم فكرة. اول اكزرسيس بار اكزومبل عندنا soit trois variables A, B et C. Donc, on a trois variables A, B et C. Écrit une séquence d'instructions permettant de faire une permutation circulaire de sorte que la valeur de A passe dans B, celle de B dans C et celle de C dans A. On utilisera une seule variable supplémentaire. Donc, je n'ai pas bien عنده تروا فاريابل يحب معناها يعمل بروجرام ولا مش يعمل بروجرام هو جوستومون كي بيرمي دو sortir معناها دو sortir la valeur de
A de passant dans B. Donc اش معناها valeur de A passant dans B. دونك باش يعمل هنا باش يتحصل على ال A باش يحطو في ال B وال B باش يحطو في ال C وفهمني كيفاش من بعد يقلب الحكاية اللي تخرج les expressions تاعهم. دونك هنا جي حط هنا ال X reçoit C هما 3 variables. Le troisième variable هو هنا عنده on utilisera une seule variable supplémentaire. Donc j'ai une variable supplémentaire x حط فيها الفالور تاع سي خاطر هنا يحكي في الجنرال. دونك سي نجم نحط فيه 5 نحط فيه 4 نحط فيه كو سوا معناها الفاريابل نجم يكون فري فو اللي هو. دونك هنا ماذا بينا بالطبيعه باش نستعمل لي زونتيي كميثود سامبل. دونك ليكس حط فيها 5 باغ اكزومبل سي نعتبروها 5 سي. دونك كي فرغت ما نحن تعلمنا اللي هما سوسون دي كاز ميموار. دونك سي فرغناها من الخمسه هذيك حاطينها في ليكس. دونك سي ولات عندنا فارغه. دونك جينا حاطينا فيها هي البي. البي نعتبروها واحد. دونك حاطينا فيها هي البي والبي دونك فرغت الفالور تاع البي ولا في السي. دونك جينا هزينا الفالور تاع الأ اللي نجمو نعتبروه 4. دونك حاطيناه في البي والأ ال غسوا اي اكس. دونك هنا قلبنا الفالور دو سي ولا في الأ والفالور دو بي ولا الفالور دو أ ولا في البي اي لو فالور دو بي ولا في السي. دونك هنا قلبنا معناها عملنا جبنا لي فالور شكشكناهم شويه كي نستعملوها هذه باغ اكزومبل في بعض الحالات نتاع المسابقات ولا حاجه نتفرجوا فيهم في التلفزيون. دونك لهناش عندنا لي انستركسيون اكريت. معناها انستركسيون اكريت. دونك هي نحن من بعد في كي نقدم شويه في الكورس نسموه لي شين كاركتير. دونك هناش عندي هنا pour qu'un programme présente un intérêt pratique, il devra pouvoir nous communiquer un certain nombre d'informations, résultats. Les informations sont les résultats par l'intermédiaire d'un périphérique de sortie, comme l'écran ou l'important ou l'imprimante. C'est le rôle de l'instruction d'écriture. La forme générale de cette instruction est donc هنا باش يعطينا هذه الكوموند باش يخرج بها هو ليه. دونك كيما نعرف هنا ليغ ايكريغ باش نرجع هنا ليغ ولا ايكريغ. دونك هنا اش عمل له جي عمل ديكلاراسيون دان فاريابل اكس كي ريسوا 4. لو فالور دو اكس الكاز ميموار اللي فرغناه وحليناه الاكس كتبنا فيها 4. جينا دخلنا حاجه اسمها الفيل اخترنا تونس مدينه تونس. باش يعمل هو اكرير اكس معناها باش يكتب اكس. الفا با اكرير اكس معناها باش يخرج لي هو على الكرون حرف اكس. ليه ها باش هنا في الكريتور تاع الاكس باش يخرج لي رقم 4 والكريتور نتاع اكس فوا اكس باش يخرج لي 4 في 4 اللي هي ايش معناها اللي هي 16 باش يخرج لي ديريكت 16 هو هنا. وفي الكريتور نتاع فيل يعني باش يشوف الفالور شنيا كتبنا نحنا في الفيل الفا في شي تونس وهنا ايش باش يخرج لي لهنا بالضبط. دونك هنا الفيل دونك هذا اونتر دو كوت بون بلوتو هنا فيل دو اونتر دي كوت معناها دي كوت معناها باش يخرج لي كلمه فيل الحقيقه. وهنا دونك عنده لي كوت يلفا افيشي فيل ايغال هنا باش يخرج لي تونس في بلاصه الفيل هذه باش يخرج لي تونس. دونك هذا جينيرالمون معناها دي تروك سامبل معناها باش نفهموا بها لي باز نتاع ليها. دونك كيما فسرت لك نجم عندك الكور عندك لو دوكيومون اللي هو الكتاب لا اس دي تنجم تعمل عليه طلة في كل وقت في الكلاس روم كيما فسرت باش نعطيكم بالضبط كيفاش تدخل الكلاس روم وكيفاش تستعمله سورتو. دونك هنا عندنا بون هنا لا ستركتور جينيرال دان الغوريثم كيفاش نكتب ان الغوريثم. دونك هنا نكتب نديكلاري كو سي ان الغوريثم اللي باش نكتبو توا نون دو الالغوريثم اسم الالغوريثم تاعي مثلا الغوريثم سوم بار اكزومبل الكونستانت نتاعي اللي هي نجم نسميها بسي على حسب الحرف الاول معناها نجم نسميها سي نجم نسميها اكس نجم نسميها يغريك كل واحد حر باش يسمي. هنا نعطيها الايغال والفالور نتاعها. هنا كان لاحظتوا هنا يخلي اسباس الاسباس هذا ماهوش من فراغ هذيك جوست للتنظيم وباش السيد اللي يصلح لك نهار الباك يعرف اللي هذايا الاسباس هذا جوست للنظام واللي السيد اللي يكتب في الورقه هذه ولا اللي يخدم الخدمه هذه يعطي صحه فيهم فاش يعمل. دونك هنا فما شويه ديكور معناها في الخدمه
فما شويه ديكور سورتو في او نيفو د الالغوريثم اي لا بروغراماسيون. دونك كيما تشوف هنا ان اسباس باش يبين اللي هو راه فيه باش يعمل، دونك هذه سي اون ديكلاراسيون ايتترا. دونك هنا عندنا لي تيب ا ديفينيسيون دو تيب، هنا فاريابل لي فاريابل نتاعي. دونك هذه سي اون ستركتور معناها كيفاش تكتب هنا لا ديبي دو الالغوريثم تاعي. مثلا باش نحسب سم اس ايكال ا بلس بي بار اكزومبل معناها، ومن بعد هنا باش نكتب له بون هنا اكيد معناها باش نكتب له اكرير اس. دونك الاس هنا شنو باش نديكلاريها؟ باش نديكلاريها دونك فاريابل نجم نعطيها اي فالور هنا، ومن بعد هي تتبدل بحكم هنا باش تعطيني ريزولتا. هذه ستاند اكزامبل ماهوش معناها تري انتريسون، مي هذه جوست لازمك تركز مع ستركتور اي لو سانتاكس نسميه معناها بروفيسيونيل لونغاج انفورماتيك بروفيسيونيل. on dit c'est le syntaxe نتاع الخدمه نتاعك. Les remarques ils sont très intéressantes. معناها les nouveaux types doivent être déclarés dans partie type. les types وكل واحدة معناها كل واحدة تشد بلاصتها. معناها هنا لي كونستانت الأولى لي تيب من بعدهم لي فاريابل تحتهم. دونك هذا هنا نحكي لك على لي نورم انترناسيونال. دونك كي نحكي هكا على دي نورم انترناسيونال، واش معناها دي نورم انترناسيونال؟ دي نورم انترناسيونال اي انفورماتيسيان في العالم يجي يقرا الالغوريثم تاعك. مثلا في الصين كاتب الالغوريثم صحيح ماهوش باش يكتبوا بالفرنسي، باش يكتبوا في اون شينوا. دونك تنجم تعمل ترجمة حرفية وتفهم هو واش يحب يقصد عن طريق الطريقة هذه متاع الكتيبة. تنجم توضح لك برشا حاجات. هنا زيد عطينا هنا ان اكزرسيس. دونك دوني توت لي ريزون بور lesquels l'algorithme suivant est incorrect. بون عندك هنا ان الالغوريثم غلط. شنية علاش هو غلط؟ برا نتبعو هذا نعملو كومن اكزامبل. algorithme incorrect اسمه هاك incorrect. دونك هنا شنية عمل ديكلاراسيون تاع الاكس و الايكغيك سون ريل، زد سي اون ريل، ديبي زد هنا بون كارو مش فاهم بالضبط اكس بلس دو y. Bon, on reçoit x plus 2, y reçoit z, x fois 2 reçoit 3 plus z égale à 3 plus z, y égale à 5y plus 3. Fin. On a normalement les raisons lesquelles c'est incorrect. سي لا ياسر اخويا نعتبر هنا بيني مع اول مره باش نتعامل مع حاجه اسمها الجوريثم. نرجع لهنا نشوف لي ستركتور اول حاجه. عندي هنا الجوريثم واسمنا الجوريثم، بعد عمل ديكلاراسيون تاع لي كونستانت بعد لي تيب بعد لي فاريابل، من بعد يحكي لي ايش تراخ نشوف عندي الالغوريثم عندي اسم الالغوريثم عمل هنا لي فاريابل اللي هو نتاعو عنده الاولى اونتي وهنا ريال. باهي صحيح ديبي والفان. باهي ستركتور جينيرالمون صحيح. أنا عنده مشكلة في الكالكول، أنا نحاول نقص على روحي. فهمني كيفاش أنا نحاول نقص الماكسيموم في الخدمة متاعي. على كيفاش باش نخدم معناها نتبع إيتاب بار إيتاب. تشوف ساعة سكولات البرانية سكول الهيئة متاعو هذايا السيد هذايا يحكي في حكاية صحيحة يحكي في حكاية غلط، ومن بعد ندخل نشوف لي ديتاي. هذا سي ان اكزامبل جوست بور افوار معناها باش نثبتو في لي ديتاي. ماهوش ان اكزامبل معناها سي با ان اكزرسيس كلير معناها باش تفهم باش تستخدم بيه. هو بالنسبه لي سيري زاده تاع جوفي معناها باش نحط ان شاء الله اون سيري معناها دي زيكزرسيس على كلاس روم كيف تحسني كثرت كلاس روم وتوا عرفنا شنو هي الكلاس روم. دونك متبقاش هكاك. دونك هي كلاس روم هي شنو هي هذايا لو ليان هذايا اللي هو موجود عندكم في الديسكريبسيون تاع الليان هذايا موجود عندكم في الديسكريبسيون تاع لي فيديو. هذوما معناها لي دوكيومون اللي نسحقوهم. دونك عندك هنا لا اس دي وعندك فيش الجو ستركتوري وعندك هنا اون اوتر فيش. هنا بالنسبه هذا المود باس نتاعك اللي لازمك تحطه في كي يطلب عليك مود باس دوما تدخل اللين هذا يطلب عليك المود باس هذا لازم تحط ديجا المود باس موجود في الديسكريبسيون تاع لي فيديو. دونك هذه جينيرالمون خاطر الالغوريثم اذا كان بالطبيعه ناقص حاجه ما فهمتهاش تخلي لي كومونتير في معناها تحت الفيديو ونحاول في اقرب وقت نجاوبك
وبقدرة ربي إن شاء الله الناس كل بنجاح، وإن شاء الله تتألقوا في الماتير انفورماتيك. يعطيكم الصحة. وما تنسيش كالعادة سبسكرايب شير، وما تنسيش الحاجة جديدة اللي عنا الباج انستغرام، وحاجة أخرى العبيد المغرومة بالانفورماتيك، وحاجة الأهم هي تفعيل زر الجرس. شكرا.